Porque é tudo ama tanto a Argélia. One, two, three. É beautiful! One, two, three. Viva Algérie. Um, dois, três, one, two, three, viva Algéria! مالك يا رياض؟ ها؟ ما نقولكش. لا قول قول حبيبي، ماشي لا لا قول، خليك بطل، قول، ما تبكيش، قول. انا مش دايرة تخسر. شنو؟ انا مش دايرة تخسر. وانت شنو بغيتي؟ الجزائر. بغيتيها تربح؟ اه. هو ما تبكيش يا ولدي، غتربح ان شاء الله، ما تبكيش. ما تبكيش يا ولدي، ما تبكيش، ما تبكيش. ما تبكيش. DJ Mix. L'Algérie est en huitième de finale de Coupe du Monde, une première. Cette qualification, c'est pour tous les Algériens du monde. Un nul a suffi au bonheur des Fennecs. J'aime l'Algérie, vive l'Algérie! Du Brésil à Paris, en passant par Marseille et Alger, la fête était totale. اليوم البلاد راهي حية، partout زاهية، partout قلبة، la Coupe du Monde هي السبة، ربي البريزيل علينا كاتبة، وفيو نشطحو la samba، déplacement معاهم partout، كيف كاين باش نقابلو، وفي المونديال نعاودو، الهضرة في الماراكانا، نحيرو le monde فينا، تيري دمو سخون، وين تكون البلاد يكون، نديرو un bon score، نجوزو كاع les tours، نديرو شكون اللي fort، l'Algérie يا ربي يا l'amour. مليح تشوف الفن comme d'hab. انا طومبو جيب لي تومبا نكسبلوزي كيما البومبا. Ambiance حط la musique راني نسبغو البريزيل. ماشي facile داير تبريزي بلادي تربح الكريزي. Olé olé la folie folie كولي كولي allez allez هو sortie ندو الكورتي نديرو الكورتي نزيدو ال party سفر العربي تشوف ال défilé في كاع les quartiers. فور فور من بكري فور يا بلادي حضارة شانو همه وديما في العلالي. فور فور وحنايا فور وما تحبس الهضرة يا وزيري الإعلام الغالي الغالي. Yeah, l'Algérie يعرفوك partout واش ديري في ال terrain مع les grands jamais تحيري تتمتع تشوف الفن وتديري.